على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن
خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والملك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إكراه في الدين اللهم عليك باليهود والنصارى اللهم عليك باليهود والنصارى اللهم عليك باليهود والنصارى اللهم عليك باليهود والنصارى اللهم عليك بالطواغيت أجمعين اللهم عليك بالطواغيت أجمعين اللهم عليك باليهود اللهم عليك باليهود اللهم عليك باليهود اللهم عليك باليهود. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم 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 من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار أصحاب النار أولئك أصحاب النار أولئك أصحاب النار أصحاب النار أصحاب النار أولئك أصحاب النار أصحاب النار أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم مسلمان لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار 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 أصحاب النار. أولئك أصحاب النار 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 هم فيها خالدون أصحاب النار أصحاب النار هم فيها خالدون هم فيها خالدون هم فيها خالدون हमेशा रहोगे जहन्नम में इंशाअल्लाह. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم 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 بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر. تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون لا يفلح الكافرون إنه لا يفلح الكافرون كافرون لا يفلح الكافرون لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات
وما بين الدنيا بزينة للكواكب كل شيطان وحفظا من كل شيطان وحفظا من كل شيطان وحفظا من كل شيطان من كل شيطان وحفظا من كل شيطان من كل شيطان وحفظا من كل شيطان من كل شيطان. क्यों बस कर दो भाई? अब बस भी कर दे. तुम्हारी मानी है मैंने? हाँ ना. क्यों मानू तुम्हारी? وحفظا من كل شيطان وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان من كل شيطان من كل شيطان مارد. لا يستمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان. سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شواظ من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان
أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. झूठा कुरान, हमारी इंजील सही है, हम तुम लोग झूठे हो। लानत तेरे पर, चुप करते हो। لعنة الله عليهم. اللهم عليك باليهود والنصارى، اللهم عليك بالطواغيت أجمعين، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك بالنصارى. أو زيه हमने बोला اللهم عليك بالنصارى. الكفر ملة واحد. الكفر ملة واحد. एक हक है और एक बातिल है. हक कुरान करीम, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, उनकी सीरत, हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और तुम सब बातिल. अल्लाहुम्मा अलैका बिल-यहूद, अल्लाहुम्मा अलैका बि-इब्लीस, अल्लाहुम्मा अलैका बि-इब्लीस व जुनूदी, अल्लाहुम्मा अलैका बि-इब्लीस व जुनूदी, अल्लाहुम्मा अलैका बि-इब्लीस व जुनूदी, अल्लाहुम्मा अलैका बि-इब्लीस व जुनूदी. ईसाई सही है कि मुसलमान? क्यों बताए हम लोग? तुम लोग अच्छे नहीं हो, हम किसी को नहीं बताएंगे हम क्या है. तुम ना बताओ, तुम्हारे बताने से हमें कोई फर्क, ना बताने और ना बताने से कोई फर्क नहीं पड़ता. फिर तू भी ना बता. नहीं, हम नहीं जाएंगे जो मर्जी. अल्लाहुम्मा अलैका बि-इब्लीस व जुनूदी. आमीन तो कह दे. अल्लाहुम्मा अलैका बि-इब्लीस व जुनूदी. अली मुझे खुशी आ रही है ऐसे बोल के. अल्लाहुम्मा अलैका बि-इब्लीस व जुनूदी. तो जो उखाड़ना मेरा उखाड़ो ना, इनको क्यों छेड़ते हो, उनको क्यों तंग करते हो? मैं तुम्हें खुली दावत देता हूँ, आओ मेरे साथ मैदान में, आओ मैदान में, बकवास मत कर अली. आओ ना मेरे साथ मुकाबला करो. इनका बेचारों का क्या कसूर है? मैं क्यों निकलूं? मैं क्यों निकलूं भाई? तुम्हारा सब कुछ खराब मैंने नहीं किया, अल्लाह ने, मेरे अल्लाह ने किया. अल्लाहुम्मा अलैका बि-इब्लीस व जुनूदी, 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 अल्लाहुम्मा अलैका बि-इब्लीस व जुनूदी. अरे मार के रखी, मन ना मारे. अल्लाहुम्मा अलैका बि-इब्लीस व जुनूदी, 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 अल्लाहुम्मा अलैका बिल-यहूद, अल्लाहुम्मा अलैका बिल-यहूद, अल्लाहुम्मा अलैका बिल-यहूद, अल्लाहुम्मा अलैका बिल-बूज़िय्यीन, अल्लाहुम्मा अलैका बिल-हिंदूस, अल्लाहुम्मा अलैका बिल-हिंदूस, अल्लाहुम्मा अलैका बिल-हिंदूस. या अल्लाह, ये जितने भी काली माता, पीली माता, नीली माता वाले जितने भी जादूगर, अल्लाह उनका जादू जाया कर. या अल्लाह जो जादू खिलाया गया है, अल्लाह उसको बातिल कर. या अल्लाह जो जादू खिलाया गया है, अल्लाह उसको बातिल कर. या अल्लाह जो जादू पहनाया गया है, अल्लाह उसको बातिल कर. या अल्लाह जो कब्र में है, किसी मुर्दे के मुंह में रखा है, अल्लाह उसको बातिल कर. या अल्लाह जो जादू किसी के मुर्दे के मुंह में रखा गया, किसी को खिलाया गया, अल्लाह उसको बातिल कर. या अल्लाह काली बिल्ली वाले जादू को बातिल कर. या अल्लाह हैज वाले जादू को बातिल कर. या अल्लाह पुतले वाले अमल को बातिल कर. 31, 41 और 71 सुइयों वाले जादू को बातिल कर. सारा कुछ बताऊंगा, सबको बताऊंगा. 11 गिरी जादू को अल्लाह बातिल कर. 11 गिरी जादू को बातिल कर. या अल्लाह जो रहम में गिरे हैं, अल्लाह उस जादू को बातिल कर. या अल्लाह जो रहम में गिरे हैं, अल्लाह उस जादू को बातिल कर. या अल्लाह जो आशिक जिन्नात, अल्लाह उनको बातिल कर. अल्लाहुम्मा अलैका बि-इब्लीस व जुनूदी, अल्लाहुम्मा अलैका बि-इब्लीस व जुनूदी, अल्लाहुम्मा अलैका बि-इब्लीस व जुनूदी, अल्लाहुम्मा अलैका बिल-यहूद قاتل, अल्लाहुम्मा अलैका बिल-यहूद, अल्लाहुम्मा अलैका बिल-यहूद, अल्लाहुम्मा अलैका बित-तवागीत अजमईन. फलम तक़्तुलूहुम वलाकिन अल्लाह क़तलहुम
قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم حسدا क्यों मस्करों में حسدا من عند أنفسهم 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 حسدا सवाल से कौन है ये حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا माफ कर दो और सुलह कर लो अल्लाह के साथ बंदों के साथ नहीं فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره इससे पहले कि अल्लाह का हुक्म आ गया और अल्लाह का हुक्म मौत अल्लाह का हुक्म حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم الذي علم بالقلم بالعو بمشي الذي علم بالقلم क्या الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اللهم عليك باليهود जानबूझ के कर रहा हूं اللهم عليك باليهود اللهم عليك بمس العاشق اللهم عليك بمس العاشق اللهم عليك بمس العاشق اللهم عليك بمس العاشق اللهم عليك جن العاشق جن العاشق جن العاشق वो मुझे ना वो लोहे की वो पड़ी हुई है वो पकड़ाएंगे बस ऊपर वाला उतार के उतार के दोनों तरह मैंने दी मतलब ये साथ बोलना اللهم عليك بمس العاشق اللهم عليك بالساحرين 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 اللهم عليك بالسحر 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 اللهم عليك باليهود اللهم عليك بالطواغيت أجمعين اللهم عليك اللهم عليك باليهود اللهم عليك بالسحر اللهم عليك بالسحر المدفون اللهم بسم الله اللهم أبطل السحر المدفون اللهم أبطل السحر المدفون دعاء لي عدوها اللهم أبطل السحر المدفون اللهم أبطل السحر المشموم اللهم أبطل السحر المنذور اللهم أبطل السحر المدفون اللهم أبطل السحر المدفون اللهم أبطل السحر المدفون اللهم أبطل السحر المدفون اللهم أبطل السحر المشموم اللهم أبطل السحر المشموم اللهم أبطل السحر المشموم اللهم عليك بالطواغيت أجمعين اللهم عليك باليهود اللهم عليك باليهود اللهم عليك بالطواغيت أجمعين اللهم يا رب العالمين اللهم عليك باليهود اللهم عليك بالنصارى اللهم عليك بالنصارى
بالنصارى، اللهم عليك بالنصارى يا رب العالمين يا رب المستضعفين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين، اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم عليك بأعداء المسلمين، اللهم عليك بأعداء المسلمين، اللهم عليك بمس العاشق، اللهم عليك بمس العاشق، اللهم عليك بمس العاشق، اللهم عليك بمس العاشق. اللهم أبطل المس العاشق، اللهم أبطل المس العاشق، اللهم أبطل المس العاشق، اللهم أبطل السحر المنثور، اللهم أبطل السحر المنثور، اللهم أبطل السحر الشلل، اللهم أبطل السحر في البطن، اللهم أبطل السحر في البطن، اللهم أبطل السحر في البطن، اللهم حل كل عقد في البطن. يا الله पेट में जितने भी गिरे हैं अल्लाह उन गिरों को खोल, या अल्लाह रहम में जितने भी गिरे हैं अल्लाह उन गिरों को खोल, या अल्लाह जितने भी रहम के अंदर गिरे हैं अल्लाह उन गिरों को खोल, या अल्लाह जो रहम के ऊपर जिन्नात ने आशिक जिन्नात ने जो जादू किया है अल्लाह उस जादू को बातिल कर, या अल्लाह जो जादू रहम के ऊपर किया गया है अल्लाह उन गिरों को खोल. اللهم حل كل عقد في الرحم، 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 اللهم حل كل عقد في الأرحام يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف عبدك وأمتك من كل عين وبرد العين ووصب العين ومن كل عين لامة، ومن كل عين لامة، ومن كل عين لامة، ومن كل عين الشيطان، ومن كل عين الشيطان، ومن كل عين إبليس، ومن كل عين ذرية إبليس وجنوده. اللهم ارجمهم بحجارة من سجيل، اللهم ارجمهم بحجارة من سجيل. اللهم اكفنا، اللهم اكفنا وكفيتنا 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 يا رب العالمين يا رب المستضعفين يا رب المستضعفين يا رب المستضعفين. اللهم اشف عبدك وأمتك من كل سحر، اللهم اشف عبدك وأمتك من كل عين، اللهم اشف عبدك وأمتك من كل عين، اللهم اشف عبدك وأمتك وبرد العين ووصب العين، اللهم اشف عبدك وأمتك من كل سحر والحسد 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 والحاسد أو حاسدة. जवाब दे।